والله علاقات اكثر من اخويه. يعني انا اعتقد ان انتم راكم لاحظتوا الشيء اللي يمس المملكة السعودية يمسنا، اي حدث اي كذا رانا حداهم، مستكثرين خيرهم. السعودية عندها تاريخ معنا، مع آل جابر وآل مشعل، مع الأمير حتى من كان ولي العهد، ولحد الآن نشكره ونزيد نشكره. أعطاني كلمة لما زرته، قال لي نكونوا احنا الدولة الأولى اللي تجي القمة العربية وإحنا الدولة الأخيرة اللي تغادر، وكان صح معك ناس تاع كلمة تاع كلام، شي تاع قطر نفس الشيء. قطر راكم تشوفوا وين وصلنا مع بعض، مشاريع وعائلة طيبة جدا. أنا شخصيا نعز أبوهم الشيخ حمد والشيخ تميم نفس الشيء، وولي العهد نفس الشيء.